السلام عليكم البنات، معكم سميرة حديدو من groupe Saveurs Gourmandises. Donc غنبداو بالحلوه الفوقانيه. هذيك خطيره، هذيك الحلوة خطيره، وتنتمنى انكم تجربوها. C'est un biscuit italien باللوز. Donc المقادير: 100 غرام، 100 غرام ديال السكر glacé، 100 غرام ديال بودره اللوز، 20 غرام ديال القشرة ديال الليمون معسل ومقطع رقيق، ربع معلقه ديال l'arôme تاع اللوز، هذا سميتو مر، ربع معلقه صغيره. Donc 30 غرام ديال البياض تاع البيض، ونص معلقه ديال الخميره الحلوه، نص معلقه، وسكر glacé باش نفندو. Donc تنطلعوا البياض تاع البيض، تنطلعوه مزيان en neige، تنزيدو، تنشدو هذاك سميتو ال poudre d'amande، تنخلطوها مع السكر glacé، تنغربلوهم بحال غنصاوبوا les macarons، تيتغربلو مزيان. تنزيدو عليهم الخميرات الحلوة وهذا سميتو، تنزيدو عليهم الخميره ديال الحلوة وتنخلطو مزيان بهذيك مع هذاك ال blanc en neige، شوية بشوية حنا تنطربو، بشوية بشوية حنا تنطربو. ومن بعد تنزيدو داك l'arôme ديال les amandes تاع اللوز المر، وتنزيدو داك الليمون معسل ومقطع رقيق، وتنغطيوها ب film alimentaire وتنخليوها تبات حتى لغدا ليه. 24 ساعة خصها تبات، ستبقى ترتاح 24 ساعة. وملي تترتاح تنشدوها، تنديرو، تناخدو واحد العبار ديال 20 غرام وتنديرو على شكل بيضاوي، شكل ovale، وتنفندو في السكر glacé وتنطيبوه على 150 درجة، الفران 150 درجة، 8 حتى ل 10 دقائق. ولكن راه ما نقولش لكم، خطيرة خطيرة خطيرة.